نتحدث أو بالأحرى نقيم الأداء الوزاري في بلادنا، هذه الحكومة وعلى رأسها حتى وزيرة الحكومة، اليوم فما نسبة نتاع عدم رضا بين ظفرين من قبل الشعب التونسي أو المواطن التونسي تجاه بعض الوزارات. شنو رأيك سيادتك أنت كمواطن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. bon، المداخلة نتاعي باش تكون مختلفة شوية على اللي قالوه اللي قبلي. pour être honnête، زمن المعجزات ولا نحن في زمان تهويك مانيش نحكي على X ou bien Y، ما فما حتى حد عنده une baguette magique. c'est vrai، اللي باش يجي لازم عنده اراده، عنده volonté، لازم يكون مامن اللي فما شعب فوضوا الكرسي هذاك، اعطاه صلاحيات، ولازم يخدم تحت حدود الصلاحيات هذيك اللي هي pas mal de fois نحس الصلاحيات هذيك محدوده. ولازم كل انسان يقدم في البلاد هذيا، لازم كل انسان يخمم في غيره، لازم كل انسان يامن بغيره، لازم نخلي on parle ainsi d'une certaine continuité كيما ال continuité نتاع ال maths. انا prof maths physique، donc يعيشك، الله يخليك. donc نخدموا على ال continuité، فماش حاجة تصلح اليوم ولا غدوه، نخدموا على اولادنا، نخدموا على نهار اخر، على البلاد اللي نحبوها، حلمه نحلموها مع بعضنا ونحققوها مع بعضنا. donc انا pour être honnête، انا ما نجمش نلوم على X ou bien Y، tel que الانسان هذاك لازم نعطيه une certaine بالحق capacité، un certain espace، يعني باش ينجم يخدم. ولازم bien sûr يكونوا عنده ses propres principes، ولازم تكون عنده une volonté باش ينجم يغير من بلاصته هو، وهكاك بحاول ensemble on pourra، يعني نجموا نحلموا، نجموا نحققوا بحول الله تعالى الحلم اللي نحلموه الكل. ونحن en fin de compte باش نحلموا نخليو بلاد لاولادنا ولاد ولادنا باش ينجموا يعيشوا فيها بكرامه. وفما un minimum ينجم لازم يكون موجود، لازم الزوالي يعيش، لازم الانسان يعيش، لازم الانسان ينجم يحلم في البلاد هذه ويطمح انه ينجم نهار يحقق اللي يحلم به. وما نجموش زاد نحكموا على X ou bien Y هو عنده تركه كبيرة وراه، خاطر هو كي باش يجي الكرسي هذاك فما التركة خلاها له اللي قبله، اللي قبل قبله. voilà، donc لهنا on pourra parler d'une certaine continuité. لازم فما استمراريه، لازم نعطيو فرصة للناس باش تخدم. voilà، يعيشك، الله يخليك. ونحب نقدم تحية خاصة بالحق، une dédicace للوالد، ربي يفضله، الوالد اللي هو ابونا وامنا من نحن صغار، ربانا هو والاختي مهندسه في فرنسا، ربي يفضلهم، وذاكم عيني اللي ربيهم الدنيا. والله عندك وزير التجارة فاشلة طول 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 طول. هذاك وزير التجاره، وين هي رئيس الحكومة؟ هي بنت مش تشوف في المواطنين كيفاش تسترس في رمضان، ها؟ لا، هو راه خرج لنا وزير التجاره، قال لك سيطرت على الاسعار. وين سيطرت؟ وين سيطرت؟ الاسعار تحت السيطره. انا باش نمشي نعمل contrôle، نراقب، ماشي بال cortège وماشي هز صحافة معايا، تبى الوقت يتبدل كل شيء. باش تهبط تهبط وحدك كما قبل في عهد بورقيبه، ما يهبطش بالزي، يهبط secret ويدور في ال marché واحد، ومن بعد يشوف الاسعار وبعد يبدل البطاقه. انت هابط واز كاميرا، واحد يرضي يزح من تاعك بالحديث هذا. وحقه السيد الرئيس هذا حقه ينحيها الوزير هذا. شيء وزير سيطر، اي سيطر على الاسعار لهم، خاطر هو ياخذ في 7 ولا 8 ملايين، اموره هاني، يشري البنان ب 25، يشري البنان ب 60، normal normal normal، هو normal. وين سيطرت؟ وين سيطرت؟ مخلي اللوبيات اللي تهبط بال 30 وتتبع عليه في واحد جايب 2 كيلو بنان يبيع فيهم. 35 دينار كيلو البنان. وين الدولة؟ بالحرام لا ثم حتى في دولة العالم، لا مش حتى في الدولة هذا الشيء هذا. وش هي 35؟ وانا وسيطرت على سعاد. ونزيد نقول لك يا سيد الرئيس، تحب الوضع يتصلح، حل النقابات، اتحاد الفلاحة نحيه. اخوي، شنو انا ماشي باش ناخذ سكارة علفة نعطيه 10,000؟ انت عايز نعطيها له؟ يعني العلفة مقايز وتمديني، وعلاش اخوي نجيب ورقة من الاتحاد الفلاحي؟ ها باقي مسؤولين في الدم نتاعنا ولا بالحق سيد الرئيس؟ شنو رايك في وزارة الفلاحه؟ وزارة الفلاحة فاشلة طول، والله فاشلة طول، اقسم بالله. راه ما كانتش تنسكر يا بنتي احسن، راه ما كانتش باللي تكون غلطت الدنيا واحد وكل شيء. شنو ذي؟ العالفه تحكم فيها اللوبيات، الدجاج تتحكم فيه المافيات. يا ولدي يحسن ولادي، يا ولدي فيق، يا وزير الفلاحة فيق، تفقد وشوف ويزا، ما تمشيش ال cortège نحرق ال cortège. ال cortège راهم يمشوا فيه في اوروبا وفي امريكا، خاطر دولة ديمقراطية وشادين الطريق الصحيح، مش كيما نحن هنا. كيف شبيك يحفروا حفره ويصبوا فيها ستير نتاع ماء ويقولوا انا جبت من sondage تاع ماء، ها ويحفروا حفره يزرعوا البرتقال نابت وفيها واحد وكل شيء ويجي سنه. يا بنتي راهو مخرها نفسيا. يا ولدي باش تمشي تتفقد contrôler، امشي زيارة فجئيه، لا تهز معاك لا cortège ولا حتى ولا زمامر ولا شيء. واش مهبيل وتحكي بالانت؟ شبيك؟ مش ولد ميدان هو. كان جا ولد ميدان مش ال marché central ب cortège. يا انت ما زلت خارج من الوزارة والتليفونات تخبط سنة. والاسعار تتبدل والوجوه تتبدل. فارغ يا بنتي، الاسعار هذه فاق بها واحد برك تتبدل، واحد برك تتبدل، خاطر ولد الشعب هذاك ويعرف. فاق بها في باب الفلة وين قال له تعدى عبيك إيه، قال له جاي تمر تحت من يحلم باش تعدى على قيصور. يا ما بالله عايشين في الريش وعايشين لاباس عليهم، وين يعرف هو الحياة الشعبيه، وين يعرف الزواوله. علاش نظلموا تو في الوزارات؟ وزير التجارة قال لك سيطرنا على الاسعار. هاني قلت لك مسيطر عليها اليوم هما الناس اللي تاخذ في 7 ملايين و10 ملايين مسيطر، خاطر هو الكهرباء بليش والشيفور بليش وال essence بليش والدار بليش والماء بليش والضوء بليش، ما يقلقوش. حتى كي يشري ب 100,000 العلوش ما يقلقوش. حتى القضية يمكن تجيهم بليش، ما يعرفوش الاسعار. والله ما يعرف الاسعار، بالحرام تخاطر معك تو. قول له وزير التجارة يا ارخص حاجه، قول له كيلو السكر بقداش؟ كان يقول لك عليه كيلو السكر مختار. شبيك السيد الرئيس؟ جيب لنا مسؤولين، رانا نحن انتخبناك انت، لا انتخبنا مجلس النواب باش نقول هم، لا انتخبنا الوزراء دي، انتخبناك انت خاطر انت نظيف وانت ولد الشعب وتحس بالشعب وتحس بالزوال، يا ربي حط لنا وزراء به. ومجلس النواب نعم ثاني قلت لك راهو مش باهي مجلس النواب، بدا يطلع الخنار نتاعو تو، فهمتي؟ قاعد يخدم كان في مصالح اللي هو يزيد مليون الشهر، يزيد مليون اللي هو، وللزوالي يزيدوا 20,000. ها 20 دينار تزيدها للزوالي، وش هي 20 دينار؟ ها ما تجيبش 4 جيب. والله راهي الدنيا هلكها الاخرى. تجيب دجاجه 20 دينار. ما تجيبش دجاج ولا ما تجيب، ولا سيطرت على الاسعار. والله لو كان يحاربوا المافيا نتاع العلاف هذه، انا ما يرجع كل شيء رخيص. انا راني ولد فلاح وولد مال نتاع فلاح. شنو؟ اخي انت عطاه السي فلان وتجي العلفه تمشي بالتليفونات للناس اللي لاباس عليها، وقت الزوار ما يلقوش حتى شيء. ما هو قبل كيفاش كنا نحن؟ هذا عنده 20 نعجة وهذا عنده 10 وهذا 15 وهذا 5، الكل بعتها من ايش؟ ويرحم والديكم. باش نقول لسي قائد سعيد، يا سي قائد سعيد عيشك مبروك وربي يخليك لينا والله لا نحيك بجاه ربي. يا سي قائد سعيد غير المسؤولين اللي تشوف فيهم وتبع البرامج نتاع بلا قناع، بجاه ربي تبعها، برامج حساسة.